عودة مشاهدينا لمتابعة فقراتنا. منروح هلأ لشوف جديد. شوف جديد فقرة ثابتة كل نهار خميس مع الدكتور جبران أرنعوني الاختصاصي بالإسعاف الميداني طب وإدارة الكوارث. واليوم طبعا رح نحكي عن موضوع جديد، الاختناق خلال النوم أو الشخير، سليب أبنيا. سليب أبنيا التعريف هو بالإنجليزي واضح، سليب أبنيا يعني الاختناق أثناء النوم. بس تقول بالبداية رح نقسم حلقتين، رح أعطي اليوم التعريف أنواعه ومن الأشخاص المعرضين، منخلي العوارض والعلامات يعني منهم الشخير والوقاية أو العلاجات لأسبوع اللي جاي. إذا بنحكي عنها بالبداية، كلمة سليب أبنيا أو هو عملية تقطع أو اختناق كلي أو عدم وصول الأكسجين إلى الرواية أثناء التنفس أثناء النوم، مما بيؤدي بمعنى تاني لما ما بيوصل إلى الرواية ما بيوصل إلى خلايا الجسم عامة وبالأخص خلايا الدماغ. فهذا كتعريف. هلا هالشيء بتتكرر أثناء النوم، يعني نحن إذا بدي أعبر عنها تنستفهم عليها عن شو عم بحكي، هو الشخير بالليل. بقى اللي بيشخر بالليل معناتها إنه ما عم بيوصل كمية أكسجين له. هلا ممكن يكون النوعين، إذا خلينا الصورة نشوفها بعد شوي بس رح نضل نخليها. النوعين تبع عندنا شيء بنسميه obstructive sleep apnea وفي شيء اسمه central sleep apnea. الفرق بيناتهم انه الاولاني بيكون في اوبستركشن، يعني في عندي انسداد بمجاري التنفس بالداخل من جوا، يا اما بسبب ارتخاء سقف الحنك الغشاء تبعه، يا اما في تورمات، يا اما اللوزتين مورمين يعني في شيء مضيق، هذا بيكون سبب موجود داخلي. يا اما السنترال يعني ما في شيء من جوا معطل الموضوع، في اوردر فيلر بيجي من الجهاز العصبي، يعني الجهاز العصبي اللي عم يعطي اوامر للعضلات التنفس ولحتى عضلات الزلعوم ما عم بيوصل مزبوط، مما هالشيء بيؤدي الى تضيق بمجاري التنفس. هلا اذا بنشوف الصوره، هيدي الصوره اللي هلا مرقت مبين فيها بالبدايه، اذا بنطلع فوق بالفلاشات الزرق هون بيوصل الفلاش الفوقاني الثاني والثالث على الكوع تمام، يعني بيوصل الهواء مرتاح بيكمل على الروايه. اذا بنوصل على الصوره التحتانيه الاول الثاني الثالث لونه احمر، بنشوف هالتورم هذا او الادينويد، هيدا تورم داخلي، هذا مسبب انه تضيق بالتنفس، بيوصل الهواء لهون ما بيقدر يمرق مرتاح، بصير الشخص يشخر بالليل. بقى هذا سبب من الاسباب، ممكن يكون ارتخاء بسقف الحنك، ممكن يكون في تورم باللوستين، بس هذا بنسميه اوبستراكتيف، يعني هذا في شيء جوا مسكر الطريق على الهواء، مشان هيك بيمنعه يوصل لجوا. هل اختناق او هالشخير، اذا ما بعرف اذا بتعرفوا حدا او في ناس يمكن سمعتني بتعرف، اللي بيشخر كثير بالليل بيتكرر هالعمليه فوق ال100 مره وال200 مره بالليل اثناء النوم، هالست 7 ساعات، وبعض الاحيان بتوعيه، يعني بيكون الشخص نايم وبيفيق بينقص لانه عم بيختنق. كما وان بحالات صايره انه ممكن تؤدي الى حالات اختناق كلي وموت وما يقدر يوعى، خصوصا الناس اللي عندهم نوم ثقيل من انه يعني ما بيوعيهم حيلا شيء، ممكن يختنقوا بهالسبب هذا. بقى مشان هيك الخبريه انا عم بركز عليها، لانه هلا رح اقول بجمعه الجاي رح نركز انه حتى ممكن يعمل سكري كمان. ايه بقى خليها لجمعه الجاي. هيدي بقى كله القصه لانه ما عم بيقدر يتنفس. بقى اذا هيدي بدي احكي عنها، هيدي النوعين الموجودين. هلا مين الناس يلي معرضين اكثر من غيرهم يعملوا هيدي المشاكل؟ هذا المهم. اول شخص هو being a male يعني مجرد انك تكوني رجل. واذا بنقول نحكي عنها اكثر، يعني عندي 70% من الرجال مقابله 30% من النساء، يعني تخيلوا انه 30% من النساء قادرين يخنقوا 70% من الرجال على النايم. بقى الرجل عنده مشاكل او احتمال حدوثها اكثر من النساء. اثنين، ليه الرجل؟ لانه بطبيعه الميتابوليزم تبعه والحركه تبعه والنشاط تبعه بصير عنده حركه عضليه اكثر. اثنين، الاوفر ويت، يعني الاشخاص الناصحين هن الاشخاص يلي بيشكروا اكثر من الاشخاص الضعاف يلي جسمهم سامباتيك وعندهم حركه رياضيه وجسمهم مرتاح. ثلاثه، هن الاشخاص يلي عندهم بنقول لهم بالعربي تخن رقبه. هلا رقبته تخينه مش بالمعنى الاجتماعي اللي بيستعملوها رقبته تخينه يعني قبضاي، رقبته تخينه يعني كل شيء اذا بحكي بالانش فوق 18 انش 17 انش، يعني ما يعادل 43 سم عند الرجل 40 سم عند المراه. بقى كل مرة رقبتها تخينة بحوالي 40 سم والرجال 43 وما فوق معرضين يعملوا مشاكل اختناق بالتنفس. إذا عندنا الأوفر ويت، عندنا قلنا العمر، وعندنا العمر ما حكينا عنه، العمر فوق ال40 سنة، الأشخاص اللي فوق ال40 سنة معرضين من يلي هالشيء ما بيمنع إنه يصير عندنا شخير عند الأولاد. يعني إذا حدا في بالعائلة عنده مشاكل عنده أولاده بيشخروا هن بعضهم أولاد، بيقول في عندهم لحمية أو شيء، هذا الانسداد اللي حكيت عنه اللحمية اللي موجودة. بقى ريراش وحكيمة تكون قصة هينة استئصالها وبتنشال وبتكون هينة كتير. هلا مين بعد معرض اكثر؟ خلينا نروح اكثر هلا على شيء ثاني، احكي عن المناخير. في صوره اذا فينا نشوفها عن المناخير.
في بنسميه احنا التواء بالمناخير ديفييتد سبتوم. هون بنسمع كثير فيها مشهوره الخبريه انه بس واحد يروح يعمل عمليه شركات الاسيورانس بتتهرب منه بتقول له عم تعمل عمليه تجميل. بقى شو لازم يعمل هون المريض؟ بيروح عند حكيم ORL او ANT بيجيب تقرير منه انه هيدي عم تؤدي له او عم تسبب له مشاكل بالتنفس مدعومه بصوره سكان بتبين مثل ما شايفينها على الشمال الالتواء اللي موجود، بينما على اليمين شايفينها كيف جاي ستريت. بقى لما ببين عندي صوره سكان فيها هالالتواء ما بقى فيها الاسيورانس تقول له هي عمليه تجميل، هي عمليه بتعمل مشاكل تنفس وبتعمل مشاكل بالاختناق والشخير بالليل. بقى ممكن تكون الخبريه عمل حادث سير واقع هو صغير كبر مع الوقت هو عم بيكبر ما عم بيعرف فيها وما عم بيحس ومش عم بيعبر، وصل لمحل صار يشخر كثير بالليل يروح يشوفوا مناخيره. بقى يمكن يصور يطلع هيدي المشكله. مش ممكن تكون خلقه هيك؟ قليل كثير انه تكون عمليه يعني كروموزوميه جايه بالوراثه. هلا وين بعد بصير في عندي اللي بيدخنوا كثير بكره كمان بنحكي عنها، بيعملوا انتفاخ بالجيوب الهوائيه بالسينوس. بقى اي انتفاخ بالسينوس نتيجه تدخين كثير او كحول كثير بتعمل شخير بالليل. بقى مشان هيك اللي بيدخنوا معرضين لهيدي المشكله نفسها. يلي عندهم حساسيات مفرطه وزايده، يعني اقل شيء غبره بولن بالربيع كله بيعطسوا وبيضلوا عندهم مشاكل، هودي كمان عندهم عوارض او عندهم احتمال يصير عندهم شخير بالليل. وبرجع بنزل هلا على المحل الاهم هو التم. بالتم في شغله كثير ناس ما بتعرفها هيدي خلقيا، في ممكن يكون شخص عنده الفك التحتاني اقصر من الفك الفوقاني، يعني اذا بطلع في بروفيل بين انه اسنان الادمانيات طحشين لقدام اكثر. بقى هذا الشخص لما بينام على ظهره الفك الخلفاني بيرجع لورا اكثر بيسكر له مجرى التنفس. بقى بتكون عمليه فك بالتم. اثنين، خلينا نشوف كمان اذا نطلع صوره قبل، هيدي صوره طبيعيه للسان. في اشخاص عندهم لسان كبير مش لسان طويل، هون مش عم بحكي عن الحموات، مش عم بحكي عن الحموات بشكل عام. في صوره ثانيه هون اذا بنشوف من فوق هيدا مش لسان بس هيدا كمان من فوق اللي شايفينها الاوفيلا اللي فوق هيدي نازله، وهذا لسان تحت شايفينه دقق فيها بينما على الشمال اهين. في صوره كمان وحده ثانيه عن اللسان مبينه اكثر، بفرجونا لسان دا عريض ومعبى التم لفوق. بيسكر مجرى التنفس، يعني اذا مد لسانه شخص بتلاقيه كثير ما عم بيدق بالشفتان على شوي. بقى لما بيكون في عندي لسان كثير كبير يعني مرتفع وعريض مسكر من الخد للخد مثل هيدي الصوره كثير، هذا معرض يعمل شخير بشكل مخيف. فاذا هيدي سبب اللسان العريض مش اللسان الطويل، اللسان الطويل بيعمل مشاكل ابشع. اثنين، الارتخاء بالاغشيه يلي موجوده بسقف الحنك. ثلاثه، التدرنات اللي موجوده على الجوانب. اربعه، الفك التحتاني اللي بيرجع لورا. وخمسه، اللوز، يعني كل مين عنده انتفاخ باللوستين التفاخ وممكن يكون سببها كمان خلقيا. مشان هيك حتى اذا بنطلع بحدا بنلاقيه من هون كتير مورم، هيدا اكيد كتير بيشخر بالليل هو نايم. ومشان هيك هون وحده من الكون بكره بنحكي عنها كمان من الاشياء العلاجيه، يستأصلوا له اللوستين بيروح الشخير عنده بالليل. هيدا وحده كمان من الاسباب. وبرجع لسبب اخير ومنوقف، هي يلي بيعمل رفلو جاسترواسوفاجيا، يلي بيعمل رفلو اسيد من معدته. وما اكثر اللبنانيه نسبتهم حوالي 80% من اللبنانيه هلا صغار وكبار بيعملوا رفلو اسيد. يخلق الولد عنده رفلو. صحيح، بيطلع هلا كلهم الاولاد اكثر شيء بيطلع الرفلو بيوصل لهون. هالحريق الاسيد مع الوقت بيحرق المجاري التنفس هون والزلعيم، بيؤدي الى نشاف، بيؤدي الى صعوبه بالتنفس بالليل. بقى مشان هيك هلا حكينا عن العوارض، بس بحكي جمعه الجاي عن حكينا عن المعرضين اكثر، بنحكي عن العوارض وبنحكي عن العلاجات الاسبوع اللي جاي. فاذا بس تكونوا عارفين انه الشخص يلي بيكون عنده انتفاخ باللوستين هيدي مشكله لازم يعرفها. الفك لما بيرجع لورا هيدي مشكله لازم يعرفها. التخن الرقبه كمان هيدي بتعرض. والاهم يعرفوا انه هو نايم بالليل ممكن تؤدي الى حالات اختناق، واذا ولد صغير عنده اياها يروح شوفوا حكيم تكون عمليه دهنيه من جوا بيشيلوها بتنتهي الخبريه. فحرام تعرضوا اولادكم لاي خطر. صحيح. طالما الحل هين. والتفاصيل بالحلقه المقبله. شكرا لك دكتور أرناعوني على كل هالتفاصيل. خليك معنا لنروح لفقره ثانيه وهي ثقافه وفن. أطلت فرقة كينجز أوف ليون في برنامج The Tonight Show اللي بيقدمه جيمي فالون، وغنت الفرقة أغنية Waste a Moment من ألبومها السابع. بتتألف الفرقة من أشقاء عدة. بنسمع شوي الغنية.
ومتابع أيضا بأخبارنا كاترين كونلي هي أول أمريكية تقبل كطالبة بدوام كامل بمدرسة الباليه الوطنية المرموقة بكوبا، وبتأمل أنه تكتسب ميزة عندما تعود لوطنها بتعلم الأسلوب الكوبي المميز. ولطالما دربت مدرسة الباليه الوطنية اللي تقول أنه الأكبر بالعالم ب 3000 طالب طلابة من جنسيات أجنبية، لكن لم يسبق أن ضم أمريكا لبرنامج الدوام الكامل خلال فترة الصراع طبعا بين كوبا والولايات المتحدة اللي استمرت نصف قرن. وبتأمل كونلي وعمرها 18 سنة أنه تكون من خريجيها المدرسة اللي درس فيها كبار النجوم. يعني بلشت تقطف ثمار المصالحة الكوبية الأمريكية إذا فينا نقول بهذا الإطار. بالباليه أول شيء بالفن. منتابع أيضا بأخبارنا تفاجأت النجمة أديل بحفلة حيث أنه حبيبها قرر أنه يحتفل بمرور 5 سنين على علاقتهم. كيف؟ عبر تساقط الكونفتي الملونة عليها، ولكن الكونفتي ما كانت عادية، فقد كتب عليها حبيب أديل عبارات بين بحبك وأنت ملاك وسنة سعيدة. وأورد موقع The Mirror أنه أديل قالت للجماهير أن بدها خي أو أخت لابنها أنجلو من حبيبها سايمون كونيكي. حاطت أكيد هول الملصقات هابي أنيفرساري أي لاف يو وكتار غيرهم، ما بعرف الصور إذا رح حلوين هودي الكونفتي اللي نزلوا على أديل خلال أدائها على المسرح. حلوين هيك القصص البسيطة، بينموا العلاقة وبينشطوها حتى لو بعد سنوات. أيضا بأخبارنا الفنية رصدت النجمة العالمية أنجلينا جولي للمرة الأولى بعد تقدمها بأوراق الطلاق من زوجها النجم براد بيت. أنجلينا كانت برفقة أولادها 6 اسم الله عم بيزوروا منزل معروض للإيجار بلوس أنجلس، والعائلة زارت الشط قبل ما تتوجه للمنزل حتى أمضت ساعة من الوقت داخله. شقيق أنجلينا جيمس كان برفقتها أيضا، وهو اللي عنده دور بالاهتمام بالأولاد بشكل يومي، وبتعده أنجلينا الصخرة اللي بتستند عليها وبتوثق فيه كتير. الأولاد بيّنوا بخلال الصور اللي عم نستعرضهم بصحة جيدة ومبسوطين. ما بعرف إذا الصورة بتدل على نفسية الولد، ولكن لا بس أصلا ليش بالصورة مبينين ظهرهم ما شفنا وجههم بس، ولكن التعليقات اللي صارت على هالصور أتت بهذا الإطار، فحلو هيك ينقلوا صورة حلوة. أكيد. أطل المخرج البريطاني كين لوتش يوم أمس بالعرض الأول لفيلمه دانيال بليك بلندن. الفيلم يؤدي فيه الممثل ديف جونز دور شاب من نيوكاسل يسعى للحصول على إعاشة مالية اجتماعية بسبب الإعاقة، وبيتشارك هموم الفقر مع أم عزبة لطفلين. الفيلم كان نال السعفة الذهبية بمهرجان كان السينمائي الدولي. منشوف الفيلم الترويجي لهالعمل. Are you medically qualified? I've had a major heart attack. I've been told by my doctor that I'm not supposed to go back to work yet. I'm afraid you must continue to look for work, or your benefit payments will be frozen. There must be some mistake. If you've been deemed fit for work, your only option is job seekers allowance. Well, I want to appeal. You have to apply online, sir. I was a carpenter. I've never been anywhere near a computer. So you need to run the mouse up the screen. No. No. No, not like that. I'm just going round in circles. I'm going to have to ask you to explain to you a situation and you don't care. I've got about 12 quid in my purse. صار وقت نعمل جولة حول العالم. عرضت جزيرة قريبة من الساحل الغربي لاسكتلندا تدعى نيرا مور للبيع مقابل 1,000,095 استرليني، وبتضم الجزيرة منزل كبير 9 منازل أخرى أصغر حجما ومقهى ومكتب للبريد. كما بتضم أيضا شواطئ جذابة، ويمكن للراغبين بالعيش بهالجزيرة وما بيقدروا تحمل تكاليف شرائها كاملة أنه يشتروا أجزاء منها مقابل 7,000 جنيه استرليني. أما العرض الثاني فيمكن للراغبين بشراء المنطقة الوسطى لهالجزيرة اللي بتضم بيتين وأكبر شاطئ بالجزيرة مقابل 430,000 جنيه استرليني. يلا ريت تنقي أي جزء بتحبي تروحي تقعدي فيه.
ايضا باخبارنا بنروح من الجزيره على اندونيسيا، حيث ذكرت تقارير اخباريه انه العاصمه رح تدفع مبالغ ماديه للسكان مقابل شو؟ اصطياد الفئران، بمحاوله للحد من الامراض اللي بتنقلها هالقوارض، بحيث انه كل مواطن رح يحصل على 20,000 روبيه يعني 1.5 دولار عن كل فار بيصطادوا بيسلموا للسلطات. شو هالمشاهد على الصبح. وبتنتشر الفئران بالمناطق ذات الكثافه السكانيه العاليه، وبتتسبب بامراض مثل داء اللولبيه النحيفه، وهي عدوى بكتيريه والسالمونيلا، ومتلازمه فيروس الهنتا الرئويه. حلو، جوائز لاصطياد الفئران. قتل الشاب مارلون سواريز عمره 18 سنة للأسف بمطار سالغادو فيليو الدولي بجنوب البرازيل بعد إطلاق أكثر من 17 رصاصة عليه من مسافة قريبة. وأظهرت كاميرات المراقبة المنتشرة بالمطار لقطات مروعة بيظهر فيها المسلحان يجلسان بأحد المقاهي وعم بيترقبوا اللحظة المناسبة لتنفيذ جريمتهم بعد وصول الضحية للمطار مع أسرته لتوديع صديق مسافر. وهرب منفذا الجريمة لخارج المطار، حيث صعدوا بسيارة كانت عم تنطرهم خارج المطار من دون أنه ينجح رجال الأمن للأسف تدخل والقبض عليهم. والكاميرات أوضحت هالجريمة هيك بوضح النهار. منضلنا بأخبار القتل بالمكسيك. رصدت كاميرات مراقبة عملية اغتيال طالة قاضي فيدرالي مكسيكي كان حكم على زعماء عصابات المخدرات بالبلاد بينهم الشابو والزعيم السابق لعصابة لوس زيتاس ميغيل تريفانيو. وبالتفاصيل رجل مجهول الهوية تسلل خلف القاضي فانسان بيرموديز خلال ممارسته رياضة الجري بأحد شوارع العاصمة مكسيكو، وأقدم على إطلاق الرصاص على راسه للقاضي اللي طبعا قتل على الفور. يعني مش لازم يحكم القاضي بهيك مطارح. بيت حمام نسائي يقع بالطابق الأرضي بمبنى الجامعة الإنسانية للنقابات بمدينة بيترسبورغ الروسية، المكان المفضل لالتقاط صور سيلفي لجماله وفخامة أثاثه حتى وكأنه قصر إمبراطوري. واللافت للنظر أنه رئيس الجامعة هو ألكسندر زابوتسكي المعروف بحرصه الشديد على الجانب الأخلاقي والتربية للتربوي لدى طلابه. وبيقول مستخدمو الشبكات الاجتماعية أنه حمام الجامعة بيت المكان المنشود لطلاب المدينة، وبيقتض بالراغبين بالتقاط صور السيلفي على انفراد بشكل جماعي. هيدا حمام هلا صارت مشاريع نروح على الحمام. حلو. إذا كانت وجهتكم خلال هالفترة لوس أنجلوس، جربوا تروحوا على نايت كلاب يحمل اسم Beautiful People، بس قبل لازم تتأكدوا إنه شكلكم حلو، لأنه هالنايت كلاب ممنوع تفوتوا عليه إذا ما كنتوا حلوين. ومن وقت ما فتح أبوابه يعني من حوالي سنة قدر يفوت عليه 800,000 شخص وانرفض حوالي 1,000,000 شخص. طبعا هالخبرية مش مسحة. وبيقول مؤسس النايت كلاب إنه الفكرة اجت من وراء موقع للتعرف بيحمل الاسم نفسه، حيث إنه غالبية رواد هالموقع طالبوا بالامر. حلو، بيعملوا بس مين بيقيم الجمال؟ في لجنه بيقولوا انه في لجنه تحكيم، بيقولوا اذا الشخص بحط صوره بنقي اذا حلو بحق لك بتاخد ID يمكن او شيء لسه باسي انه فيك تفوت على هيدا النايت كلاب. بس انه انا مقتنعه انه الجمال نسبه، يعني يمكن للجنه تشوفه حلو ما يكون حلو. بس شو هالاستنسابية؟ مش هيك؟ حاول صاحب مطعم بالصين جذب الزبائن بطريقة غريبة بعد ما نشر مقطع فيديو وهو عم يشرب زيت الفلفل الحار قبل ما ينتقل للمستشفى طبعا، لأنه شوفوا شو رح يصير معه. وبمقطع الفيديو اللي اتنقلته مواقع التواصل الاجتماعي عم يظهر صاحب المطعم الشاب وهو عم بيستعرض طريقة شواء اللحومات بمطعمه قبل ما يتناول كوب من زيت الفلفل الحار بحسب ما أوردت صحيفة ميرور البريطانية. وأثار هالفيديو موجة من التعليقات الساخرة على صاحب المطعم، حيث انتقد الكثيرين طريقته بالدعاية واللي أودعته بالمستشفى بدل من تحقيق المزيد من الأرباح. هلا بتشوفي كيف نهاية الفيديو من بعد ما يشرب هيدا الزيت الكتير حار. شوفي آخر لقطة شو هي. بتوجع القلب. تفضل فرجينا براعتك. مبسوط يعني؟ بتعرفي شو زيت حار؟ ايه ما هو ليكي ما صار دغري عكعبة. وأيضا منتابع بأخبارنا ولكن من حول العالم رح ننتقل لمثل هالنهار. بمثل هالنهار سنة 1919 الكونغرس الأمريكي يتبنى قانون بحظر كل المشروبات المسكرة بالولايات المتحدة. أما سنة 1973 الملكة إليزابيث الثانية تفتتح دار أوبرا سيدني، وذلك بعد 15 سنة من بدء البناء، وقد كلف المبنى 80 مليون دولار أمريكي، وتم تصميمه بواسطة المصمم الدنماركي يورين أوتسون يعني
مشهور دار صحيح. الأوبرا، بس شو فيه بتقولي أستراليا. بس يمكن المصمم مش كتير مشهور. عام 1979 انعقاد أول جلسة لجامعة الدول العربية بتونس بعد انتقال مقرها من القاهرة احتجاجا على توقيع معاهدة السلام المصرية الإسرائيلية. وأكد المشاركون بالجلسة على إقرار العقوبات السياسية والاقتصادية بحق مصر، كما تم تعليق عضويتها بالجامعة. أما بسنة 2011 المجلس الوطني الانتقالي بليبيا يعلن عن مقتل معمر القذافي. بالمناسبات والأعياد، اليوم العالمي لحل النزاعات. حلو، هيدا بده أكثر من يوم بس عالمي. حلو بالصورة معبرة. وأيضا اليوم ويترز داي، كل اللي عندهم هيدي المهنة بنقول لهم ينعاد عليكم. أما بالأزهار فاليوم زاهرية روز كامبيون يلي بترمز للطف، وهي عن جد لطيفة كتير هالزهرة. صح، ولونها كتير حلو، فاللي بتستلطفوا هدو هيدي الزهرة. فقرتنا الأخيرة تذكار. اليوم تذكار القديس أرتيموس، التفاصيل بهالتقرير لزنا خليل موجي. اليوم 20 تشرين الأول الكنيسة بتعيد عيد القديس أرتيموس شليطة. كان من القياديين الكبار، وكان عنده وظيفة كتير كبيرة بالمملكة الرومانية أيام الملك قسطنطين الأول. من بعد هذا الشيء اللي كان عايشه ما كان شايف إلا مجد الرب، لأنه الأمور المادية ما كانت استحوذت على قلبه. عرف أنه الغنى الكبير هو من الرب، فكان بكل هذا الاشياء عنده عبادة الله بالدرجة الأولى. ترك وظيفته ومن ثم راح يعيش بأحد الأماكن عم بيساعد الفقراء، عم بيهتم بالضعفاء، عم بيكون أيام حد المحتاجين كله سوا. وهذا الشيء خلى صيته يزيع أكثر وأكثر، تتوافد الناس عليه. أيام الملك يوليانوس الجاحد مضطهد المسيحيين بهيديك الوقت قبض على أرتيموس شليطة، وكان هو شيخ جليل. طلب منه عبادة الوثن، رفض، لح عليه عدة مرات، وإنما استمر بالعبادة للإله الواحد، لذلك أمر بقتله. فأرتيموس شليطة المعروف بالقيادة بالضابط، رغم السلطة والجاه يلي عنده إياه، عرف أنه السجود الأول بيكون ليسوع المسيح، عرف أنه الغنى الكبير بيكون من الإيمان بالرب. ما خلى هودي الأمور يكونوا هن الأولوية، وإنما الله هو الأولوية. بعلمنا إياه اليوم نكتشف هذا الكنز العظيم يلي موجود بقلوبنا، هذا الكنز العظيم يلي جاي من حياتنا، لأنه كل مال هذا الدنيا بده يبقى هون، ونحن بدنا نواجه ربنا. ربنا ما بده يسألنا شو معك، بده يسألنا مين أنت. فبدنا نقول له نحن ولادك يا رب، وعشنا بحسب هذا الإيمان على مثال القديس أرتيموس شليطة، وعلى مثال كثير من القديسين، لأنه كلنا سوا نحن مدعوين إلى عيش القداسة، والله معكم. ومع فقرة تذكار بنوصل لنهاية فقراتنا، ولكن ما رح ننسى نقول هابي بيرثداي لكل اللي بعتوا لنا عبر واتساب لنعيدهم مباشرة على الهواء. جوزيفين حنا بنقول لك هابي بيرثداي، والمعايدة خاصة من عمتك باسمة، هيك بعتت لنا وحبينا ننقل هالمعايدة مباشرة على الهواء. كمان عبد الله بالكويت هابي بيرثداي وعقبال 100 من خالتك فاطمه. حلو، انت موجود بالكويت عم توصلك المعايدة مباشرة من بيروت. هيك بنكون وصلنا لختام حلقتنا لليوم. ريتا بترجع بتلاقي